Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakara suresi sayfa 8'deyiz değerli arkadaşlar. Euzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kulna ve iz burada geçiş yapıyoruz arkadaşlar bakın. Ve iz kulna dehulu hazihi'l qaryete. Hazihi'l qaryete. فكلوا منها فكلوا منها حيث شئتم حيث شئتم رغدا ودخلوا الباب رغدا ودخلوا الباب سجدا وقولوا وقولوا حطة نغفر لكم وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا فبدل الذين كنت ظلموا قولا غير الذي قيل لهم قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا فأنزلنا على الذين ظلموا Rijzem min al-sama'i bima kanu yefsukun. Rijzem min al-sama'i bima kanu yefsukun. Wa izis tesqa. Bakın bir kere daha okuyorum değerli arkadaşlar. Wa izis tesqa. Wa izis tesqa. موسى لقومه فقل نضرب بعصاك الحجر بكره دا واذ استسقى موسى لقومه فقل نضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا باكن شارتي قد علم كل اناس مشربهم قد علم كل اناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله بتا... كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الارض مفسدين ولا تعثوا في الارض مفسدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا السماء بما كانوا يفسقون وإذ استسقى موسى لقومه فقل نضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم kulu ve şrabu min rizqillahi ve la ta'thav fil ardı mufsidin. Sadakallahul azim. Evet değerli arkadaşlar, sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.